فلاون، السلام عليكم. ان شاء الله la vidéo تاعي تلقاكم بخير وعلى خير. اليوم ندير لكم كيفية قريب العيد الكبير، ان شاء الله ان شاء الله نعيدو ونزيدو. والرجلي يتوحم، الراجل تاعي يتوحم. قلت له علاش قريب العيد الكبير؟ قال لي لا لا، ديريه لي اليوم. اركازي ويتينيث كيقرا كني تمنيت يويد عنقيق نيزيمر. هاتاي les morceaux عنقيق، هذا الرقبة كيما نقولوا، voilà الرقبة يسدد سنتين، voilà ها انا تخميت نتي ديك ال four. voilà هاتايا دماغ سنة بصلين لازم فهمت سيبتيا هكايا. هذا زعفران، انا عطيت طوماطيش كيف كيف داغني هكا. خماس في الرند، شوية الملح، شطحي فلفله بركان، تزيدو زمور ثاني بغينا تفلفلت فلفلت السكرتير نويا فلفل قرحان وني تحبين قرحان انا يتخميت البصل الطوماطيش بالكوشه نكي سوا الروز. هنا درت البصل، قطعته هكذا اجنحة مع الطوماطيش كيف كيف اجنحه، وريقه الرند، le thym ما عنديش، زعتره ما عنديش على بالكم، الملح، فلفل كحل مع شوية زيت الزيتون. هنا الرقبة تاعي كاين جوج deux morceaux هكذا، مرسوات غسلتهم. هنا عندي دوكا نروحو للتتبيله. التتبيله تاع هادي نديرها تتبيله هادي تاع الرقبه. عندي ثوم، راس ثوم كبير، عندي نص كاس تاع زيت الزيتون، عندي les épices spécial اللحم، شوية فلفل كحل، شوية شوية كمون ماشي بزاف، شوية كركم. هذا مكان نديرهم، شوية ملح bien sûr. voilà نديرهم هكذا. دوك نتبل هادوك les morceaux داخل هكذا، نخليهم شوية ومن بعد نديروهم فوق هذيك الاجنحة تاع البصل والطوماطيش. نغلفوها papier aluminium ونديروهم في ال four. انا الروز تاعي راه يطيب، طيبته déjà، راه يطيب يعني فوق دق القدره. كيف راه خدمة خاصها كاين تيسكارت سكر غاسي سكارت، شوية شوية الكركم، شوية les épices spécial وكسوم، شوية الملح، شوية الكمون، هثايا شطح لي فلفله بركان، شوية واحد زق البير، نزيدو زمور. هثايا اتجا هكا شي طوح الداخل ومن بعد ثرا شوف الوينه هكايا السكر papier aluminium اثقرا الكوشة. شوفوا هنا بعد ما هذيك هذاك اللحم شرب هذيك الشرموله كيما نقولوا، درتو فوق، شوفوا درتو فوق البصل والطوماطيش. انا درت شوية ما، pardon، الاضاءة راهي شوية ناقصه parce que راه قريب المغرب. هلا خرجت ما وليتش بكري، نسيت. اليوم حاب ياكل مسيو الاكلته الشهيره. دوك نديرو هنا، voilà نديرها هنا هكذا، ندير لها papier aluminium، ندخلها في الفوق ومن بعد نشوفوها كي تطيب مع الروز في طبق تقديم. شوفوا ال collier d'agneau تاعي راه واجد. شوفوا كيفاش جا. تعمدت درت la sauce باش ناكلو به. شوفوا هذا الرز بالشعريه، درت شليضه، هادي هذا حلو، وهادي اللي فلفل تمورث. voilà هكذا صغار باش نخلطو معاهم. هادو les assiettes تاع جوزتي الله يرحمها، قدام شحال من سنين. شوفوا هاي ال collier d'agneau تاعي. دوك انا وجدت هكذا une assiette، شوفوا كيفاش درتها باش ندير une assiette gastronomique. دوك نزوخو شويه، voilà ناخدو هكذا une part نديها لراجلي. voilà هذا شوفوا la sauce هكذا يحبها هذيك la sauce، جات ما شاء الله. شوفوا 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 كيفاش جات على l'assiette. ان شاء الله تعجبكم الطريقة تاعي. الى اللقاء في الوصفات القادمة ان شاء الله. إيه صح، restez chez vous، مازال confinement.